Sidna, salam alaikum et bonjour chers amis, j'espère que vous allez bien et que vous passez surtout de très bonnes vacances. Donc عافاك خويا اختي قبل ما نبداو بهاد لا فيديو هادي اللي مهمه بزاف الا مازال ماشي مابوني عافاك دونك ابونا لتحت اي اكتيفي هذاك الجرس باش يبدا يوصلك اي حاجه من داكشي اللي كندير. هذه هي لا سول كونتر بارتي اللي كنطلب من كاع الناس اللي متبعين واللي كنعتبرهم اون فامي اللي كنتشارك معكم كلشي وكنعاونكم بكاع المعلومات عندي سواء في لي ميساج بريفي اللي كتصيفطوا ليا ولا هنا في هاد لي فيديو اللي كندير لكم. دونك بسيطه هو انك تابونا تفعل الجرس دير جيم ولا كومونتير سول على اي حاجه بغيتي فريمون سان في بليزير اي كتخلينا اننا نزيدو نعطيو اكثر. دونك لا فيديو ديال اليوم غادي نهضروا على واحد الحاجه مهمه هو كيفاش انك تلقى لوجمون ديالك فابور ولكن كونتر ان سيرفيس. تفهمنا غتقلب على ان لوجمون في فرنسا في اي مدينه بغيتي وهاد اللوجمون هذا غادي يكون غراتوي ما غتخلص فيه حتى ريال ولكن داك السيد ولا هذيك السيده اللي غادي يعطيك هذاك اللوجمون يكون طالب غير واحد لو سيرفيس مثلا من لي سيرفيس اللي غيكونوا مطلوبين البيبي سيتين يعني شي واحد اللي غادي يبغيك انك مثلا تمشي غير تريكوبري ليه ولادو 3 فوا باغ سيمين ولا هكا كونتر انه يكون عاطيك شومبر عنده في الدار مثلا ولا شي حاجه. مثلا من لي طرافو الاخرين كاين اللي غادي يبغيك انك غير تكون حاضر غير تهضر مع هذوك الناس فهمتي كاين اللي محتاج غير شي حد يبدا يهضر معاه دونك غيكون طالب بحال هذا سيرفيس. هي مزيانه بزاف حيتاش اول حاجه ما غتكونش كتخلص اللوجمون يعني دوك الفلوس الا كاينين الواحد يدير بهم حوايج اخرى الا ما كاينينش دونك هذا اصلا هو الهدف. ثاني حاجه غتكون عندك واحد لانتيغراسيون واعره وبزربه في فرنسا حيتاش ماشي فاسيل انك تجي وتانتيغراسيو سورتو كوتي لونغ دونك بهاد اللعيبه هادي الواحد كي اميليوري مزيان لي كومبيتونس لانغويستيك ديالو وحتى لو كوتي ديال كولتور كوتي ديال بزاف ديال المفاهيم كدوز بالزربه الواحد ما كيكونش هذاك لو شوك كولتوريل طالع شويه. دونك كاين بزاف ديال لي سيرفيس اللي تقدر تلقاهم. دونك اليوم قلبت لقيت لكم تقريبا بزاف ديال لي سيت ولكن اختاريت ثلاثه ديال لي بلاتفورم غادي نوريكم بالضبط كيفاش تيخدموا وكيفاش انه الواحد يقدر يدير هذيك لا دوموند ديالو. دونك الواحد كيرد البال شكون لا فامي عنده لي زانفو عليها كاملين كيشوف داكشي كامل عاد بيان سور كيقبل ولا ما كيقبلش. جو بونس في الاول راه كيكون بحال شي بيتي اونتروتيان رونكونتر بحال هكا باش تعرف هذوك الناس وكيعرفوك. دونك نعاود نذكركم عافاك ابونا معايا شجعني حيتاش فوالا هادي هي لا سول كونتر بارتي اللي تقدر دير انت معايا كيف ما انا كندير هاد لو سيرفيس هذا. دونك ديجا لو ميم برينسيپ لوجمون مي كونتر ان سيرفيس. دونك الواحد يخلي في باله دائما هاد المساله ديال كاين دونون دونون ما كاينش غير انا الواحد يبقى غير يدير فيها ان ريسيبتور غير يستقبل وصافي. دونك غنخليكم مع هادشي وغنشرح لكم مزيان كومون يل فونكسيون هاد لي بلاتفورم هادو. يلا فوالا دونك غادي نكملو كيف يلا قلنا دابا هادو لي 3 بلاتفورم اللي لقيتهم بانوا ليا مزيانين. اول سيت سميتو توا شي موا بوان كوم اللي كتدخل بيان سور كتلقى لي بروبوزيسيون انت كتمشي كتختار هذيك ايترولوجي في ايترولوجي كيبداو يعطيوك شنو هما لي زانونس اللي كاينين في فرنسا كامله. دونك كيف ما كتشوف معايا هنايا في هاد لاكارت هادي اللي كاينه هنا انت كاين كاع لي فيل اي انا في لا ريشيرش درت باري اي دوكو في باري عطاني كاع هاد لي بوسيبيليتي وهاد لي بروبوزيسيون. مثلا شوف معايا هنايا في باري كاين عندنا بي بي سيتين اللي بيان سور هي غارد دونفون كاينه نفسها. هنا عندنا اسيستونس او سينيور دونك كومباني اسيستونس او بيرسون اونديكابي تجلس معاهم تهضر معاهم فوالا. دونك هنا اللي عاوتاني مزيانه هي بحال ديال السوتيان سكولير هادي كتجيني مناسبه بزاف الواحد هي هادي كيبدا كيرجعني دوك لي كونيسونس ديالو تيخدم لا لونغ بيان سور فرونسيز ديالو اي بيان سور كيكون رابح لوجمون فابور. هنا الناس اللي كيبغيو شويه ديال لي زاكتيفيتي اللي فيهم شويه ديال الفيزيك دونك كاين جارديناج اي اونتروتيان اكستيريور اي انيمو دو كومباني. دونك الواحد الا عنده دي بروبليم مع لي زانيمو دوميستيك دونك بحال هادشي ما غاديش يقرب ليه. مي بون كتشوفوا باللي كاين بزاف ديال لي بروبوزيسيون سوتيان سكولير الاغلبيه غتلقاو البيبي سيتين بيان سور غارد دونفون سوتيان سكولير لونغ ايترونجير فوالا. دونك هنا بحال قلتي لا بيرسون باغيني انه يتعلم اي لونغ ايترونجير
سواء العرب سواء الانجلي ولا هكا دونك يكون هذاك ليشونج يهضر معاك باغ اكزومبل بالفرونسي وتهضر معاه مثلا بالعربيه فوالا دونك باش يكون الاستفاده على كاع النواحي. الناس اللي عندهم على ميوزيك ولا كيضربوا مثلا شي انسترومون فوالا هي واحد لوفر كاينه هنايا دونك بكل بساطه شنو كتمشي كدير كتمشي كتدخل لوفر بحال هكا وكتشوف شنو هما لي زانفورماسيون اللي مطلوبين دونك فوالا جو سي با علاش هادي ما باش تخرج دونك جو بونس واقيلا خصني حتى نكون فوالا كنت درتي لانسكريبسيون ديالك هنا عاد ابخي يمكن لك عادي يمكن لك تدخل دونك جو شيرش ان لوجمون وكاين اللي كي بروبوزي ان لوجمون دونك هنا الواحد كيدخل لي زانفو ديالو كاملين ياك اون فوا كيدخل هادشي كيدوز لا بروسيدور ديال انه كيعطي معلومات على عليه اكثر دونك اون فوا فوار سا اونسومبل فوالا نديرو هكا صراحة هادي والله العظيم مني انايا كنت اكتشفتها لقيت باللي فريمون سي اون تري بون ايدي باش انه الواحد يتانتيغرا فاسيلمون فريمون سي اون ايدي دو اوف بور افوار ان لوجمون vous êtes déjà inscrit avec cette mail bah ندير كونيكسيون الى كان فعلا عندي انسكريبسيون ça marche pas voilà donc apparemment on a déjà un compte qui est le canal bien sûr dire numéro de téléphone dialk je sais pas sauvegarder et presque terminé manque d'informations pour valider votre profil vous y renseignez ces informations et déjà ici vous y en choisir d'autres sans chien là واي ما ندير اون اوتر ادريس اللي كنديرهم على قبل هاد على قبل بحال هكا دي ديمونستراسيون فوالا دونك هنا كيف كتجي كتكتب السميه باغ اكزومبل ديال لا في اللي نتايا باغي تقلب فيها على لي بروبوزيسيون مثلا كدير تولوز اي كيعطيك هاد لو غايون ديال 30 كيلومتر ا بو بري اي سي لا و تي بو تروفي دي بروبوزيسيون اي دي زانونس Donc, il y a Graniag, ce sont Bazu, donc le Wahed qui chauffe chez nous les Karéblés, par exemple, il a dit oui, soutien scolaire. Voilà, je suis. Donc, il est proposé par Karima, Toulouse, en Occitanie, bien sûr. Ah, voilà le descriptif. Voilà, bonjour, nous sommes un couple très actif. Nous avons notre fille âgée de 14 ans, scolarisée dans l'école américaine, mais actuellement en télétravail. Nous souhaitons trouver de l'aide pour son soutien scolaire, surtout en mathématiques, contre un logement en studio de 10 mètres carrés indépendant. Ah, ça, c'est parfait. Ça, c'est top. Un logement, je le trouve en tant qu'étudiant. Allah, il a dit, je ne laisse pas. Parce que déjà, 10 mètres carrés, un studio dialogue indépendant, c'est quelque chose de top. Mais je ne suis pas avec quelqu'un. Et je n'aurais dit qu'on peut dire, est-ce qu'on peut dire avec la petite fille de 14 ans, avec ce qui est le maître, c'est bien sûr, le واحد gars, il a fait les, qui me dit qu'il dit le واحد révision vite fait, et qui veut le voir avec ce Donc, service demandé, ouais, un soutien scolaire. Et bien sûr, il y a un gars qui veut les relations avancées, bien sûr. Qui vous lie ou des liens qui se créent entre vous bien sûr et qui vous lie ou il y a des événements mais que tu peux pas te sentir que vraiment avec vous avec vous là tu as une famille ici en France donc là qui est là pour contacter l'autre devenez membre premium par exemple donc trop le maum les qui con donc là qui est là contacter l'autre apparemment ça Vous la complétez ici, donc voilà, voilà. Apparemment, Kersak Zid, d'autres informations, je vais te contacter. Et peut-être, un ami qui est là pour un acte qu'on fait le premium, premium, c'est-à-dire chez Haja.
mais بيناتنا والله الا فريمون سا فو الكو. دونك هنا فوالا كيف كليك كيعطيوك بلوس دانفورماسيون باش يعرفوا شنو هما لي زافينيتي ديالك، واش تا هما من غير يشوفوا البروفيل ديالك واش غادي يقبلوا ولا ما غاديش يقبلوا. تفهمنا؟ دونك كيف ما كتشوفوا ساهل، غادي تعمر هاد الفورمولير هذا وغتولي ساهل انك تكونتاكتي هذاك ديك لا بيرسون كي ديبوزي هذيك لانونس. دونك هنا كاين هاد لوتر سيت سميتو كولوكاسيون ادولت بوان اف ار، دونك لوجمون كونتر سيرفيس شي ان بارتيكولي توجور، اي لي سيرفيس هما هادو gardien de propriété contre logement, seul ou là en couple, le babysitting bien sûr, aide à domicile chez l'habitant, gardez vos animaux à votre domicile, service garde personnes âgées, jardinage, bricolage, ou hado, voilà, rire juste quelques exemples. Donc le propriétaire ou le locataire, bien sûr avec l'accord de son propriétaire, il met à disposition une partie de son logement, soit une chambre meublée, bien sûr, ou bien un studio ou un petit appartement en contrepartie de certains services. Et bien sûr, dans le principe, donc vous bénéficiez bien sûr d'un logement à titre gratuit et il peut même une rémunération. Ah voilà, une rémunération doit être proposée par l'hôte si le nombre d'heures dépasse la limite tolérée de 12 heures par semaine. Ah, dit Mkhaira. Voilà, je suis en tant qu'étudiant, 4 heures, mais un donc, il a dépassé 12 heures par semaine. So, il veut dire qu'il y a un même si en plus, il y a un logement, il y a un favor. Ah, là, il a Mkhaira. Donc, la qualité doit être à l'écoute pour comprendre les besoins des enfants y répondre au mieux. Et عندك ماشي غير تقول اش راه ديال البيسيتينغ راهي ديال البنات ولا راه هما، لا لا لا، هنا كلشي كيعرف كلشي ساهل. الانسان دغيا كيتعلم دي فيديو دابا كاينين، كل واحد تيعرف فاش كيتعامل، وكتبقى غير كيسيون ديال انه الواحد كيجرب. Y répondre au mieux et doit faire preuve de créativité pour s'en occuper pleinement. Voilà, تلعب معاهم تغني ليهم داكشي كامل مع الدراري الصغار. On considère que les personnes d'un certain âge ayant de plus grandes disponibilités, plus d'expérience envers les enfants et encore jeunes dont leur corps sont à même de rassurer les parents. Bien sûr, les jeunes étudiants ou stagiaires français ou étrangers peuvent faire face plus facilement à des enfants hyperactifs. Voilà, bien sûr. Donc, هنا كتلقى المعلومات اللي كيكونوا ضروريين ومهمين باش الواحد ياكسبتي ولا يبوستولي لشي اوفر بحال هادي. البلاتفورم الاخرى هي هادي سميتها pap.fr، حتى هي لو ميم برينسيپ، دونك لوكاسيون لوجمون كونتر سيرفيس. هنايا دي زانفو كاينين على شحال اللوجمون فيه، غيكون ستوديو ديال 11 متر كاري، وفي باريس باش تلقى 11 متر كاري اسمح ليا. Donc, studette meublée, environ tout confort calme, clair, kulchi wadak, Montparnasse. Qareb la gare de Montparnasse. Donc, garde d'enfant, bien sûr, à partir du 18 septembre jusqu'à la fin de l'année. Alors, ma hâte n'a gagné le mat. Donc, vraiment, là, il a chez Hajel, les radis t'enfer. Ratenfer, bzaf. Qui veut cliquer en bzaf, il y a les bénéfices. Tajarib jdida. Et bien sûr, rak machi, radit ou les mfroud, allez, quand on a qu'un une fois ما غاديش تكون مرتاح ولا هكا، راك غادي تفكر انك تبدل. تفهمنا؟ حتى حاجه ما كتكون مفروضه على الواحد، مي كتبقى تجربه واعره، تجربه مزيانه اللي الواحد يقدر انه ييكونوميزي هذوك لي فري دو لوجمون ولي فري ديال الالكتريسيتي ولو داكشي كامل. دونك كنتمنى انه تكون نفعتكم هاد لا فيديو هادي اللي كتبان ليا انايا راه لي ايبر امبورط صراحه، سورتو الناس اللي ما باغاش انها تخسر فلوس بزاف ولا اللي باغي انهم يعيشوا شي تجربه اجتماعيه كيف تنقولوا فريده من نوعها. دونك فوالا فوالا، لا فيديو ديالنا توش ا سافا. كنتمنى عافاكم نعاود نذكرها، الا مازال ماشي مابوني تابونا معايا دابا ما تخليهاش من بعد غادي تنسى، ولا هي اكتيفي لا كلوش باش يوصلك كلشي. المهم هو البارتاج باش هاد لاشين هادي تقدر انها ما تحبش وتمشي للقدام. دونك كنقول لكم تبارك الله عليكم، و الى معلومه جديده اخرى ان شاء الله.